صباح الخير عليكم، صباح الخير والخمير. اليوم عندنا كما قلت لكم البارح هذيك la tomate en grappe درتها لكم confite، يعني صبرتها ولا رقدتها كما نقولوا. يعني هذه حاجة مليحة، احنا بلاد الطوماطيش راهي الله يبارك مشعشعه وشابه، وانايا والله غير كي نشوفها هاك يزغد يعني خاطري، نحب la tomate، ça reflète le cœur حمراء. voilà donc حبيت نوريكم واحد التدبيره، حاجة خفيفة ماشي واعرة ونصيبوها، كاين بالك اللي يعرفوها كاين اللي ما يعرفوهاش. بسم الله جوزوا معايا هنايا. انا المهم le partage، نحب je partage des choses اللي درتهم معاكم. voilà الحاجة الاولى درت الماء يغلي، normalement راهي فوق الفرن وطنيجره، انا جبت برك وريت لكم هنا. كي يبدا يغلي نار قليله نقصولو، ومن بعد رمو ديك طوماطيش لداخل، bien sûr تكونوا نقيتوها وما تنحولهاش برك هذاك le pédoncule. ومن بعد درتها حسبت لها واحد 30 secondes 40 secondes، يعني même pas دقيقة، تمتم نحوها. هي الا كان شفتوها ماشي هذيك la peau اللي عندها la peau fine، وعلاه قلت لكم نديروا هذيك الطوماطيش طويلة هي اللي تجي ملحمة وحكمه روحها. ما عندكمش هذيك ماشي مشكل، ديروا ال normale. وشنو الا شتوها نتوما حبت تطيح لكم شوية في ذاك الماء، تم تم il faut lui arrêter la cuisson، يعني تحبسوا لها طياب في الماء بارد ولا فيه les glaçons. فهمتوني؟ انا كي شتها شابه ما درتلهاش هذه pour stopper la cuisson، تبقى حاكمه روحها ما تنطلقش. راكم تعرفوا 90% منها كاع ما لا علينا. شدوا نقوها مليح ونحوا لها الزريعه ووجدوها، ومن بعد وجدوا معاها الثوم الزعتره زيت زيتون والملح، هذا ما كان. ومن بعد كيما راكم تشوفوا ال four هنايا هذا وين شعلته من قبل ما نبدا ندير هكذا، parce que ما نستحقش four سخون. راكو تشوفوا درت زيت زيتون généreusement، يعني ديروا بزيادة. علاش؟ باش تتكونفي، يعني تترقد هذيك طوماطيش. لازم تفرشوا un papier ولا، علاش؟ باش ما تلصق لكمش، راكو تعرفوا. voilà ومن بعد نستف هذيك الطوماطيش لداخل هذاك ال plat. حاجة ساهله ما دومونديش برك الوقت، يعني انا ما درتش حاجة كبيرة، بالك واحد الكيلو تاع الطوماطيش ماشي حاجة. عجبتني قلت لا غير نديرها وسيتها، يعني ما نكذبش عليكم. Chaque fois نقول هي كاين فرق بينها وبين la tomate séchée، ماشي هكذا، هذه tomate confite. ومن بعد نشد زوج شطيبات ولا ثلاثة تاع الزعتره، انا عندي ولا غير شابه جابها لي من ال marché، ونزيد نحط هكذا سنينات توم بحوايجها كيما نقولوا، ولا en robe des champs، plutôt en chemise، سمحوا لي la robe des champs c'est البطاطا، يقولوا لها en chemise، l'ail en chemise. نستفهم هكذا يزيدوا يترقدوا يعني يطيبوا. هنا ماشي راح نشويهم، رايحة نطيبهم نار قليله، شغل je vais déshydrater، نحي لها كاع الماء تاعها. و bien sûr لازم نرمي لها filet d'huile من الفوق باش ما تنشفش وما تشيطش. بصح انا صرالي un accident بعد تشوفوه. شوفوا هنايا انا رحت راني نفرس، درتها هذه صباح بكري درتها، انا راني الاخر نفرس وعيطوا لي في التليفون ونسيتها malgré درت la minuterie، parce que هي normalement هذه من ساعة ونص لزوج سوايع كيما نطيبوا لي الاخرين هذوك les la meringue et tout. ومن بعد بعثت وليدي قلت يا وليدي روح شعل الضوء، طلع عليها الى راح شعل لي au lieu لي يشعل لي الضوء شعل تاع la ventilation. ومن بعد شاطت، انا جيت حتى نشم الريحة بصح قلت والله غير نكمل نوري لكم la vidéo، l'essentiel نتوما فهمتوا le concept، ماشي شرط انا الا صرات لي نتوما ان شاء الله ما تصرالكمش، نتوما فقدوها عسوها. Voilà هذا ما كان، يعني يصراو les incidents هذو. ومن بعد انا heureusement سلكت حبيبات، راك تشوفوا البلاره هذيك je l'ai stérilisée. كي نحيتها الطوماطيش السنيوه هذيك، رجعت هذيك البلاره لداخل le four وخليتها شغل سخنت maximum pour la stériliser، يعني نحي لها كامل الاخر الشواهب هذوك. ومن بعد راك تشوفوا راني نعمر بالثوم بالطوماطيش بالزعتره لداخل. Voilà هي ما حاش تشد لي شهور هذه، ماشي كيما la confiture ولا au moins تشد لي، درت غير شوية juste pour faire un essai je le partage معاكم، هذا ما كان. ومن بعد نغطيها مليح بالزيت، لازم نغطيها ونخليها. واحد 48 heures، يعني يومين 3 ايام باش نبدا نكونسوميها. هذه واش نقدر ناكل بها؟ نقدر par exemple ندير بها les anchois. انا راح ندير لكم ان شاء الله une vidéo بهم. انا تخدمهم خت راجلي، هي تخدمهم في الدار parce que راجلها و la famille تاع راجلها حواتين. نقول لكم ان شاء الله عجبتكم الوصفات، سيوها، تجربوها وتبقاو على خير.